السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وحشتوني من الفيديو اللي فات. النهارده بقى هنعمل ايه يا جماعة؟ هنعمل ايه؟ قولوا انتوا. نعمل فتة. جبنا اللحمة بقى وغلينا المية، حطينا اللحمة بقى كده. اخيرا يا جماعة دخلت بيتنا اللحمة. نحطها كده طبعا في المية مغلية، لازم تكون المية مغلية، وما تحطيش اي حاجة فيها اي منكهات غير بعد ما تشيلي الريمة بتاعتها، عشان خاطر تشيلي الريمة ايه براحتك. اهو بص زي كده. لو حطيتي بقى المنكهات زي الورق زي الحبهان والحاجات دي، بص هتيجي تشيلها تقعد تتشال معاكي. فانت تحطي الحاجات دي بعد ايه؟ بعد ما تشيلي الريمة خالص. بس تجمعيها كده في جنب وتشيليها. الواحد نفسه يعمل حاجة ما يخليش تطلع لها ريمة اصلا. هنا بقى حطينا ورق لورا وحبهان وفلفل اسمر وقرنفل، بس انا الصراحة ما حبيتش القرنفل معاها. وهنا بصلتين كده صغيرين وطماطمايه. بحس ان القرنفل ده عامل زي القرفة، وانا ما بحبش طعم القرفة، فقلت اجرب. يلا ما خسرناش حاجة من التجربة يعني. حطيناها طبعا الناحية التانية بقى تتسلق مع نفسها كده، وببدأ بقى اجهز بقية الحاجة. الرز، نعمل رز ابيض بقى. في ناس بتعمل الفتة دي برز بشعرية، بس انا معرفش طعمها ايه الصراحة يعني، بس في ناس بتقول حلو، بس انا مش حابة الموضوع ده. الفتة يبقى رز ابيض. انا نسيت طبعا احط مع السمنة حبة حتتين البتوع دول، اسمهم ايه؟ قولوا معايا يا بنات. مستكة، فصين مستكة كده. عارفين، خلوا الرز ريحته في حتة تانية خالص. نشوحه كده نديله تشويحة حلوة. خلصته طبعا وركنته على جنب. نجيب هنا نعمل ايه؟ نعمل الصلصة بمخلل وتوم. نحط التوم كده، معلقة توم حلوة كده معانا، نشوحها تشويحة حلوة كده وتاخد وتدي بشكل ودي مع نفسها. هنا بقى بعد ما خلصتها، بعد ما خدت لون، رشيتها بالخل، وكان نحط الطماطم مضروبة في الخلاط. انا المرة دي عاملة لكم الفتة بتركة محدش عملها قبل كده، الجديد الحصري عندنا احنا بس. نحط ملح وفلفل اسمر ونسيبها ايه بقى تشكشك مع نفسها، تاخد وتدي بشكل ودي. نركنها على جنب بقى. انا جبت العيش ده، عيش محمص كان عندي، حطيت عليه معلقة سمنة. لازم اخليه ياخد لون كده، ما بحبوش ابيض كده، لازم ياخد لون الذهبي كده عشان خاطر ايه يبقى طعمه حلو. هنا بقى نعمل ايه؟ الشوربة مخلي وتوم. بحب التوم، هي معلقة توم كبيرة كده، يا دوبك تبدأ تاخد لون، ما تاخدش لون، تبدأ تاخد لون معانا. ونروح تشينها بقى بشوية خل حلوين كده. احنا زمان قبل ما اتجوز ما كناش نعمل الصلصة دي خالص مع
كناش بنعمل الصلصة دي خالص مع الفتة. احنا الفتة كانت عندنا اللي هي الشوربة البيضة دي ام خل وتوم. بس بعد ما اتجوزت بقى اتعلمت من حماتي الله يرحمها وحبيتها يعني. وتحمير العيش ده برضو اتعلمته من حماتي الله يرحمها. انا بقى خلاص سقينا الرز. بصوا مفلفل ازاي. انا بسقيه بميه يا بنات، ما بسقيهوش بشوربه. انا كده كده بحط له شوربه. الرز عشان يبقى مفلفل معاكي تحطي له ايه؟ سمنه وزيت. الزيت بيخلي الفلفل ايه، بيخلي الرز مفلفل معاكي. هنا بقى التركه بقى اللي هقولكوا عليها. لسه في كذا تركه يعني، مش التركه دي بس. حبه سمنه، حبه زيت، ونعمل ايه هتشوفوا دلوقتي. متنسوش لو عجبكم الفيديو تدعموني بلايك واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد بنزله. نحط بقى شوية صلصة بقى كده من اللي هي ام خل وتوم دي اللي احنا عملناها عشان نعمل ايه، نحمر السمنة، نحمر معلش انا بهنج منكم شوية يا بنات. نحمر اللحمة، نحمر اللحمة في قلبيها تاخد طعم ولون كده حلو. نغطيها بقى كده ونسيبها مع نفسها تتحمر. مرضتش ادلقها كده طبعا عشان خاطر الطبق فيه شوربه، لو دلقته هيطشطش كده في وشي ويبهدلني، وانا الصراحه يا بنات بخاف على نفسي. بس بقى كده وهغطيها واسيبها مع نفسها بقى كده تاخد وتدي بشكل ايه، بشكل ودي. خليكم معايا على الخط كده. هنا بقى بعد ما اتحمرت شويه حط لها حبه فلفل اسمر وحبه ملح بسيط كده عشان تتحيق. الحركه دي بتخلي طعمها حلو قوي يا جماعه والله. موضوع معلقه الصلصه دي ام خل وتوم. بقى كده ايه بقلبها. عشان تاخد لون من الناحية التانية او تاخد تطعيمة من الناحية التانية. هنا بقى بعد ما خلصنا كل حاجة نجيب بقى الشوربة نسقيها بشوربة. بدل ما تسقيها بشوربة عادية ما فيهاش اي تطعيمة، نسقيها ايه بالشوربة ام خل وتوم دي. تحفة يا جماعة، بتخلي طعمها جميل قوي. انا ما بحبش اكتر الشوربة عشان ايه تحسي بقرمشة العيش كده. نحط بقى برضو شوية صلصة على العيش عشان تطعميه، عشان لما تيجي تاكليه كده مع الرز والبتاع يبقى ايه، يبقى متطعم كده وطعمه حلو. يبقى الصلصة في كل ايه، في كل حتة. نعيش بقى الرز. شايفين الرز، شايفين الرز مفلفل ازاي اهو باين قدامكم اهو. كل حاجة على عينك يا تاجر. ولا ملزق ولا معجن ولا اي حاجة، كل رزاية مخصمختها.
انا بعشق الفتة بتاعتي دي يا جماعة والله، مش شكرانية في نفسي وحياة ربنا، بس فعلا انا بحب الفتة بتاعتي. نحط بقى شوية شوربة، دي بقى شوربة عادية مش بخل وتوم، عشان خاطر ايه جوزي ما يقوليش التوم كتير فيها وكده، عشان جوزي برضو مش بيحب الخل والتوم كتير. احنا خلصنا بقى كده، عملنا طبق صلصة وطبق شطة. احب احط